يبدأ الفيلم مع مالوري وهي تقول لأولادها إنه قدامهم رحلة طويلة خلال النهار، وإنه ممنوع يتكلموا أو يصدروا أي صوت أو يفتحوا عيونهم ويكونوا مغمضين إلين يوصلوا المكان اللي رايحين عليه، وتأخذ معها الطيور وتحطهم في صندوق ويتحركوا باتجاه المركب وتبدأ رحلتهم وهم مغمضين. عزيزي المتابع، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات. ونرجع لقبل 5 سنوات ونشوف مالوري وهي رايقة وترسم وبتكون حاملة وما هي حاسة بالمصيبة اللي قاعد تحصل في العالم، وتجي أختها جيسيكا وتفتح مالوري الأخبار وتسمع عن ظاهرة الانتحار الجماعي بدون سبب، وإنه عدد الوفيات وصلت لعشرات الآلاف، وما تهتم للأخبار لأنه أغلب الوفيات في روسيا. وبتاخذها أختها ويروحوا للدكتور عشان يطمئنوا على الطفل، وفي المستشفى بتشوف مالوري واحد يتكلم على الجوال عادي وتدخل عشان تطمئن على الطفل، وهي خارجة بتلقى إنه اللي كانت تتكلم على الجوال بدأت تضرب راسها في زجاج المبنى، فتروح بسرعة لسيارة أختها وتقول لها إنه اللي كان بيصير في روسيا بدأ يصير هنا، ويطلع من المستشفى بسرعة ويلقوا إنه المدينة مقلوبة والناس بتجري في كل مكان، وبيرين جوال جيسيكا وبيكون في شنطتها، وتحاول مالوري إنها تجيب الجوال، ولكن في نفس اللحظة بتشوف جيسيكا حاجة قدامها تأثر عليها ويتغير شكل عيونها، وتحاول إنها تقتل نفسها وتقدر إنها تقلب السيارة، لكنهم بيخرجوا بسلام. وتشوف مالوري أختها وهي تنتحر وترمي نفسها قدام سيارة وتموت، وتبدأ حالات الصراخ والرعب تزيد بين كل الموجودين، وهم بيجروا من حاجة مو شايفينها ولا فاهمينها. وبتيجي واحدة وتساعد مالوري، لكنها بتشوف الكيان الغامض قدامها وتروح تجلس في سيارة مولعة وتنفجر السيارة بها، ويساعدها واحد ثاني ويقول لها انها ما ترفع نظرها عن الارض، ويدخلوا لأقرب بيت ويلقوا انه في ناس كثيرين في البيت وبيحاولوا يفهموا ايش اللي قاعد يصير، ويتوصلوا لانه في حاجة تسيطر على الناس وبتكون السبب في حالات الانتحار. وتتعرف مالوري على توم وتحكي له عن اللي صار لاختها وعن الحرمة اللي حاولت تنقذها، وبتكون زوجة دوغلاس اللي هو صاحب البيت. وبعد مرور 3 أيام بيتفاجئوا بانه الباب يندق وانه لسه في احد عايش برا، ويطلب من الشخص اللي برا يغمض عيونه، وهم كمان بيغمضوا عيونهم ويفتحوا الباب ويدخل الشخص البيت، ونعرف انه اسمها اولمبيا وبتكون حاملة وحتولد قريب، وتقول لهم انها اضطرت تسيب بيتها عشان الاكل خلص وما كانت عارفة ايش تسوي، فقررت انها تخرج وتدق على كل البيوت اللي جنبها إلى ما وصلت عندهم، بس بيقولوا لها إن هم كمان بيواجهوا مشكلة نقص الأكل، ويقترح عليهم واحد منهم اقتراح ويقول لهم إنه ممكن تأثير الكيان بيحصل عن طريق العين مباشرة، وإنه النظر عن طريق كاميرات المراقبة ما حيكون له أي تأثير. فيقرر واحد منهم يغامر ويجلس يراقب الكاميرات ويشوف هل حيتعرض للتأثير ولا لا، بس بعدها بيسمعوا صوت عالي، ولما يطلعوا للغرفة يلقوه منتحر. ونرجع لمالوري بعد 14 ساعة في النهر، وبتكون مغطية عيونها هي والطفلين، ويهجم عليهم رجال كان واقف على ضفة النهر ويحاول انه يخلع الغطاء اللي على عيونهم، وبيكون تحت تأثير الكيان الغامض، وتقدر مالوري انها تمسك السكينة وتضربه فيه، وبعدها بيهربوا ويكملوا رحلتهم. ونرجع لتوم اللي بيحاول يلقى طريقة يوفروا فيها الأكل، ويقول لهم تشارلي انه شغال في سوبر ماركت قريب ومعاه المفتاح ويقدروا يجيبوا الأكل من هناك، فيغطوا كل شبابيك السيارة ويمشوا على جهاز الGPS ويبدوا يتحركوا، وهم في نص الطريق بيحسوا بانه في حاجة تحوم حوالين السيارة، وبعدها بيدعسوا الى ما يوصلوا للسوبر ماركت، وبيكونوا مغمضين عيونهم. يوصلهم تشارلي للمدخل ويدخلوا وياخذوا كل المون والأكل اللي يقدروا ياخذوه، وتلقى مالوري قفص طيور وتاخذه معاها، وبعدها بيسمعوا صوت رجال يستغيث من الباب الخلفي، فيقرروا انهم يدخلوه، وفجأة بتحصل حالة هيجان للعصافير وبيحسوا انه في حاجة غلط، ويحاول الرجال انه يقتحم المكان ويقول لهم انهم لازم يشوفوه، وبيكون في حالة هيجان عصبي وبيحاول انهم يمنعوه من الدخول، ويجري عليه تشارلي ويدفعه لبرا ويطلع معاه، وبعدها بيشوف انه في دم يطلع من تحت الباب، وبيكون دم تشارلي اللي مات وهو يحاول انقاذه، لكنهم ما بيفهموا كيف يكون احد تحت تأثير الكيان وما يموت. فيرجعوا للبيت، وفي اخر اليوم بيسمعوا صوت من الكراج ويروحوا عشان يشوفوا ايش السبب، ويلقوا انه في 2 منهم هربوا بالسيارة، وبعد 24 ساعة في النهر بيصطدموا بسيارة غرقت على ضفة النهر، ويطيح الطفل هو والشنطة اللي فيها الاكل والبطانيات، وتقدر مالوري انها تنقذ الطفل بس بتفقد باقي الحاجات، وتضطر انها تطلع وتدور على اي بيت فيه بطانيات، وتحذر الطفلين من انهم يسيبوا المركب لين ترجع لهم، وتلقى انه في ملجأ قريب من النار وتروح له وتاخذ كل البطانيات اللي فيه، وتحس انه في احد برا، وتغمض عينها وتجري على المركب وتطلع المسدس وتطلق في الهواء وهي بتجري، وفي نفس الوقت بتسيب البنت المركب عشان تدور على مالوري لانها سمعت صوت طلقات النار، وبتكون ربطت نفسها بحبل عشان تقدر ترجع للمركب، وتحس البنت بالكيان الغامض جنبها، وقبل ما تلمسه تسحبها مالوري من الحبل وتحطها في المركب ويهربوا من المكان بسرعة. ونرجع للبيت، وتفتح مالوري الباب لواحد اسمه غاري وتسمح له بانه يدخل، اول ما بيشوفوا يعترضوا على دخوله وبيكونوا معصبين من مالوري، فيقول لهم غاري انه كان متخبي في بيت صديقه الين ما مجموعة من المختلين اقتحموا المكان، وكانوا جايين من مستشفى للامراض العقلية للمجرمين، وكانوا جنود للمخلوقات، وكانت مهمتهم يقتحموا كل البيوت ويجبروا اي احد يلقوه على فتح عيونه والنظر للكيان، ويقول لهم انه قدر يهرب منهم ودق على كل البيوت اللي كانت في طريقه عشان يتخبى الى ما وصل عندهم. ولكن دوغلاس بيعترض انه احد جديد يدخل البيت ويبغى يطلعه، بس فجأة بيضربوه على راسه ويرموه في الكراج ويقفلوا عليه،
وبعد 38 ساعة في النهار بيوصل المكان تكثر فيه المطبات والتيارات السريعة، وبيكون لازم إنه أحد يطلع عشان يشوف الطريق ويعطيهم الاتجاهات لتحديد مسار المركب، وكان لازم إنها تختار أحد الطفلين عشان يفتح عينه ويحدد الطريق اللي حيمشوا فيه في النهار. وبيجي معاد ولادة مالوري ولومبيا وين يشغلوا كلهم إلا جاري الشخص الجديد اللي بيتصرف بطريقة غريبة، ويطلع رسومات من الشنطة ويتغير شكل عيونه، وبيشيل العصافير من المكان عشان ما أحد يسمع صوته، ويبدأ يشيل الورق اللي مغطى على الشبابيك، ويشوف توم إنه في ضوء شمس جاي من الصالة، وينزل عشان يشوف ويهجم عليه جاري من وراه ويضربه على راسه، ويطلع لمكان الولادة ويشيل الستاير من على الشبابيك، وتطالع أولمبيا على الكيان وتتأثر فيه، وبتكون شايلة بنتها، وقبل ما تجري على الشباك وتنتحر تلحقها مالوري وتشيل منها البنت. وهنا بيوصل دوغلاس وهو ماسك البندقية ومغمض عينه، ويقدر انه يطلق على كتف جاري لكنه ما بيتأثر ويهجم عليه ويطيح من على الدرج، ويغرس جاري المقص في صدر دوغلاس ويموت، ويحاول انه يوصل للبندقية لكن توم بيكون اسرع منه وياخذ البندقية ويضربه فيها ويطلع عشان يطمئن على الطفلين. وبيربي توم ومالوري الطفلين، وبعد 5 سنوات بنشوف انهم تعودوا على طريقة المعيشة هذه ويحاولوا انهم يتجنبوا الاشخاص المختلين. وفي يوم بيسمعوا على اللاسلكي من شخص اسمه ريك يقول انه في مكان امن في نهاية النهر وانه الطريق استغرق يومين، واصعب مكان في النهر وعند التيارات السريعة، ويفكروا انهم يروحوا للمكان لكن مالوري بتكون خايفة وتعترض على الفكرة. وفي اليوم الثاني هم بيجمعوا الأكل من البيوت اللي جنبهم، تهجم عليهم مجموعة من المختلين ويقول لهم توم إنهم يهربوا من الباب الخلفي، ويواجههم توم ويقدر إنه يقتلهم كلهم لكن بيتأثر بالكيان، وقبل ما ينتحر يقتل آخر واحد من المختلين. وتقرر مالوري إنها تبدأ الرحلة للنهر، ونشوف إنها وصلت لمنطقة التيارات السريعة وتفكر إنها تخلي البنت هي اللي تشوف الطريق لأنها بنت أولمبيا، وبكده تقدر تحمي ابنها، لكنها بتقرر إنه ما أحد يشوف الطريق وإنها راح تحاول تعدي منطقة الخطر وهم مغمضين. وأثناء ما هم في الطريق بينقلب عليهم القارب ويتفرقوا، وتطلب منهم مالوري إنهم يصرخوا عشان تقدر توصل لمكانه، وبالفعل تقدر توصل لابنها وتدور على البنت وتلقى إنها موجودة على ضفة النهر. ويكملوا طريقهم في الغابة وتسمع أصوات من حولها تقول لها إنها تشيل اللي على عينها، وهي ماشية بتتعرقل وتطيح من على المنحدر، وأول ما تقوم تدور على الأطفال وتصرخ وتقول لهم إنه ما أحد يشيل الربط اللي على عينه، وتوصل لابنها وتقول البنت لو كانت سامعة صوتها تمشي وراها وتحاول توصل لها وهي مغمضة، وبالفعل توصل للبنت، وبعدها بيمشوا ورا صوت العصافير لما يوصلوا لمبنى وتعرف إنه المكان هذا هو مدرسة للمكفوفين، وتدخل المدرسة وتلقى إنه فيها ناس وأطفال كثيرين زي ما كان توم بيحلم. وأخيرا بتحس مالوري إنها في مكان آمن وترتاح لما شافت الأولاد وهم يلعبوا. وبكذا يكون الملخص خلص. شكرا على المتابعة، وإذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، ومع السلامة.